انا وخطيبي تخاصمنا وبلوكاني في الواتساب وتصالحنا في التيك توك، ولكن كاع ما حيد ليا bloque في الواتساب. اش ندير؟ ناري على سوسو، ناري على سوسو، ناري على سوسو، ناري ناري سوسو دب، سوسو دب، دب ديال 500 ريال كيجيبوا ليها في راس العام. راه فارعينا راسنا دابا. تفكرني حبيبي في راس العام جاب ليها دب في قلب، داري على انها فهمتي بومه. الناس يجيبوا البراسليات ويجيبوا السنعمه سيدي وفهمتي والخواتم والمواكن والرويح والسيكان، ويجيب ليها دب. اختي سوسو ما تحمقينيش وسيري الله يسهل عليك، سيري الله يسهل عليك. ياك هو مبلوكي في كلشي ودوي معاك في تصالح معاك في التيك توك، صافي بقى يحلها التيك توك، تيبلوكي من كلشي وبقى يحلها التيك توك. صافي ملي يحل bloque يلقاك تاتي مبلوكي، يرجع عندك التيك توك بقى يتعلق. يا سيدي غتخلصي تاتي تا شوفي تاتي من هذوك اللي غاديين فرحانات غاديين مدردكات فهمتي، غادا وباغا ماكينة الصابون كري والثلاجه والعجانه فهمتي، وحاضيه واحد grande surface من الجمعة للجمعة بغا تقني ليها باش تمشي تبدا تصاوب في الكوزينة. في الاخر غتولي بومه وعاقيسه. صافي لا عقلتي شي الماركة ديالك انتي هما اللي كيلقاو المشاكل مع عائلة الراجل، داخله مجهده حامية باغا تحكمي وباغا تسيري فهمتي، وباغا تلوني وتصفري، كيطاكيوك في الاول كيكبتوا لك الاحلام ديالك والاهداف ديالك، كتولي معوقه انتيا. عاد شوية عليك باقا الطريق طويلة راه ما عندك، عاد تنفسي ونعسي وخذي الراحة ديالك. شي طريق الرجالة طريق طويلة وخاص يكون عندك فيها النفس الطويل والعميق، حيت ما كنتهدوش حنا وما كنساليوش وكل نهار plan. عاد شوية عليك، تحاوليش شوفي ما تحاوليش توجهينا وتبدلينا العقلية ديالنا في هاد عياي. عطيت عليك داروها قبل منك راهم دابا يا مسطيات يا بعدهم من الرجالة مابقاوش يحملوهم كاع. عطيت عليك زيد بينا بينا بينا. بابا كمال راجل شرا ارض وكتبها ليا بفضل نصائحك، شكرا لك بزاف. بقيت تيا وبلوكاني في الواتساب لمك. شوفي بناتي فين وصلوا ولاو كيتكتبوا لهم الاراضي فهمتي، الاراضي. انا قلت لك بومه وغتعاني. هي خديجة حياتها كاملة ما تكتبش ما شراش لها تصندال على ذوقها، تبعت كمال الباشا كتب لها ارضية. هاي لمك تيتم طيت عليه بصحتك، واللي حسدك يعمى وسدي فمك البرواله ابا يتبعوك يدفنوك فيها. انا نقول لك الله يحفظك ليا لاميطه. شوف هاد لاميطه اللي قالت لي، شوف هو ديما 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 وحده زوينة فهمتي، كيكونوا المفردات ديالها بحال منور التيك توك خويا منور فهمتي، حيت هي زوينة، حياتها زوينة، عينيها زوينين، ناعسه في بلاصة زوينة، كيبان لها كلشي زوين. راه كاين اللي دابا عرفتي لاميطه، كاين اللي دابا يدفن ليا فمي نموت بالسم، كاين اللي دابا نعاود لك تبكي، ولكن انتي ربي كرمني بك وتحية لك وكافيه. 10 بحالك انتي يحبوني نعال جدهم كلهم. طيت عليهم. ايوا شنو كاين اللي دابا عرفتي شنو كيشو كيقول شو دابا هذا كيتفرجوا فيه 2700 وعباد الله هاد البلاد اش طرا فيها، وعباد الله واش جلس لامك تما وتفرجوا ولا داروا دار دار. زيد مازال يطول ويعجبك، مازال تولي تشوفني عندك في الدار بابا الباشا وتجي تسلم عليه. كنفكرهم كنفقسهم في هاد الهضرة. مازال نخرج لك من التلفازه ونخرج لك فهمتي، غتولي المؤدي اللي ما غنكونش فيه كلشي. التليفون بعدا استعمرته ضروري، يا فيسبوك يا انستغرام يا يوتيوب، المهم كمال الباشا يطلع لك وربي كبير والو من الاخر. في الواتساب وكيحطوا لي ستوريات انت خدامه معاك وحده ومقيد فيها حميد، حيت كنعرفك انا المالين واجي نشوهك. هذيك اللي مدخله وكاتب عليها رشيد القباص ولا حميد الحداد، راه كتحط ستوريات ديال كمال باشا. باش بومه ديال مرتك ملي تعرف story، ما يمكنش، راه هذيك دريه كاتبه بسميت دري. قلبوا تليفوناتهم هنا وانا شوفوا، وما تجيوش عندي انا تقولوا لي حكا احنايا انا ما كايناش المراة اللي تقلب تليفون راجلها. اختي غسلتي ليه خنزو، قلبي ليه تليفون من الاخر، ديك هضره خاوي حنا ما عندناش. الله يرضي عليك، اللي كتيق في راجلها الله يسهل عليه. حنا ما كنتيقوش، كنقلبوا باش قلبنا يبرد، ولا برد قلبنا جاه الخير، جاه الخير من الاخر. انا ما عنديش بنت الباشا كتقلب التليفون وتقلب السروال وتقلب الجاكيطه وتقلب الطوموبيل. بنت الباشا اسمح ليا، واخد الرجال وخاصها تخاف عليهم. ايوا ربي بغى واخد راجل ما تخافش عليه، لا يسرقوا لا يفوزوا به القومان. تقلب كل شيء بنت الباشا اسمح ليا، واللي واخده عاقيس راه لا حيدي عليا صح، ما كاين حتى حاجه. سروالو فيه مسكه لاصقه في الجيب وداك الشيء، حيدي عليا، ما كاين حتى حاجه. تحية سمر وحنا سمر في العالم. عطيت عليهم. مزوجة هذه 10 سنوات وشرط عليه كلمة شناهي؟ كل ما كملنا عام زواج يشري ليا خمسة ذهب، وهذه مدة 10 يشري ليا. حيدي ليا هادشي ديالي، حيدي ليا، حيدي ليا اختي، صافي سيري سيري الله يعطيك الصحة. طيح لينا ال tension هادي، شرطت عليه ما شرطت عليه، كل هادي وهادشي كاع ما كاين في الواقع، كاين في المواقع. شرطتي عليه ما شرطتيش عليه اختي، لا ما تشرطي عليه. بنت الباشا راه ما كتشرطش، فهمتي؟ بنت الباشا عايشه بما يرضي الله تعالى. طموح الانسان اللي معاه انه يرضيها في اي زمان ومكان. بنت الباشا خلقت لتتدلع. كاينش ديك الهضرة ديال الشروط، حنا ما نلوحوا ال faïence، واش حنا نطلعوا ال quatrième؟ وما فهمتش هاد الشروط، ما الشروط حنا ما غنكيليزوش ورقة في مقاطعه. وانت ما كي غتكري محل راه راجلك اختي هاديك 5 سنين ولا قرضك ربي، هو اللي نديرو حنا في 5 سنين نديروه في عام ونجلسو الارض ونتفكروا الذكريات. مالنا على 5 سنين وداخلين في العقد. وبنتي بحال هذا من عمرك. بابا راجلي وفاء، راجلي صرفقني 2 مرات ودوزتها ليه. دخلنا للتصرفيق، راه كاين شي وحدات نيت. الو كاب نعمة العزيزة، طوني تعالى متبقاوش تهبطوا ليا التعليق، طلعتو التعليق متبقاوش تهودوا. القلب orange اللي مشاركين في القلب orange هما اللي طلعوا لي التعليق ديال اللي دايرة user وما دايرهش التصوير تا les faux comptes، ديروا لهم mute، حيديهم عليا من هنا، حيدي عليا هادشي من هنا، حيدي عليا هادو راه مسطيات. 3300 في ال live، راه ما كنفرحش انا ال live يطلع عندي، راه قلت لكم شحال من مرة. غندخل الجولة دابا انا، خليو ليا 1000 بارك عليا، هاني مع قبي 3400 خلعتني انا، شكون كيتفرج فيا واش كنقول انا اصلا وما فهمتش. حنا راه ضاحكين، راه live اللي دردشة هذا، وبداو تسجلونا ووضعوا عليا شي القلب orange صافي، حيت شكون اللي كينوض لك؟ الحازقين بحالي هما اللي كينوضوا الصداع. شي مرة تخرج وحده بشي منبر اعلامي، تبعت كمال باشا وباع ليا الضرب، انا متوقع متوقع جيزي في حياتي شي مرة تجبدني وغيولي عليا كمال باشا. هما اللي ما عندهم لا قلب orange، ما عندهم لا سميه لا تصويره، لا حيديهم هادوك، كنعرفهم. كانت دايرة compte فهمتي، عارفه هي ما حيدي. كمال باشا، ناري شكون هو كمال باشا؟ جيبو كمال باشا. هاد السيدة كتدعي ما كتدعي وغيطيح ليا ال tension انايا بغيت ديما. ما كيبان ليا شي فيديو راك معاك كتكون طالع في les reels ديال الانستغرام، كتكون محيد الصوت بدوك الفيديوهات الاولين حتى كتعيق راه تمحيدو، كتبدا تطلع كتبان شي زين في حياتي شاده شي مبر اعلام هكا كتهضر وكتبكي، كندير لها الصوت. كندير لها الصوت وكنبقى نتصنت، ملي ما كتجبدش كامل باش نقول عارف شي وحده شي مرة فهمتي غتشتت عطيتها. كنت كنتفرج فيه اصحاب المحتويات، يا دوي مع سكته. كنهضر مع واحد عنده الاموال الطائلة، غنشوفك ونشوفك دودي زكاي تصويرتك هادي، وهي انت من اصحاب الاموال الطائلة سيدي. وقال لي ما تبقايش تسمعي الكمال باشا، راه الزين والقلده غار منك، اش ندير؟ قال السلام دودي، وعطيني عقلك اختي، عطيني عقلك. كمال الباشا نقدو نشوفوه ونسمعوه وقت ما بغينا، ها ما عندو ما زادنا وما عندو ما نقصنا. اللي عنده دور في حياتنا مادام كاين واحد المثل اش كيقول لك، كون سيدي وقطع عيدي. الا كان هو سيدك يقطع عيدك. هذا حيدي كمال الباشا دابا، حيت هذاك الشيء اللي غتصنتي ليه الكمال باشا الله يعطيك الصحة، اموال الطائلة والزين والطوله وتي تبارك الله، سير الله يسهل عليك بنت الناس، بغالك الله، عيشي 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 وديري في بالك الزين ما كيدومش والصحة ما كدومش. الله يسهل عليك كمال، قول ليها توريه ليا. نعمه كطيري، احلى برنس، احلى سلطانه صار في العالم، الدخلة الملكية، فهمتينا دودي؟ يلا الله يسهل لك، تعيط عليك. كمال باشا، دابا كمال باشا ما عرفت كمال باشا كي كيبان ليهم دابا، والله ما عرفت. انا بغيت نعرف كيفاش كنبان، ما عرفت. بغيت نحلل ونناقش، ما لقيت ما نحلل ما نناقش. كنقول دابا علاش هاد الناس هادو، فهمتي، علاش هاد الناس ولاو ما، واش كنقول شي حاجة زعما دنيا، واش كنقول شي حاجة زعما كضرهم ولا شنو؟ انا على نيتي. انا اللي ما مشاركش في قلب اورونج ديروا لي mute، ديروا لي mute، حيدوا ديروا mute باش بحال هاد الليلة هادي مسطيه. حيدي عليا، تندير لا تصويره لا سميه مقوده لا والو، جاي عندي هاجمه عليا هكاك. قصحتهم والله. وانت كتقول لك الاموال الطائلة وقال لها ما تبقايش تفرجي في كمال باشا، باش تعرفي على ان ناري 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 كل نهار كنزيد نكبر في عين راسي وفسروا نتوما كما بغيتو. sinon طاي كلشي كاين. سوكا مرحبا بك، طيت عليه ولد خالي. هاد غزلان هادي شي جوج مرات دابا كنشوف ولد خالي ولد خالي ولد خالي، وانا خالي ما مجوش، ما مجوش خالي، ما مجوش. وهضرت معاه في الجواج قال لي خويا كمال، فهمت، حيت هو fan ديالي. واحد خالي باقي بلا جواج، عمر لي الدار. قلت لي خالي انت مالك؟ قال لي غنقول لك ما كاينش بنت الناس غطليني. فنقول لك لا فوت فيا ولد خالي او اختي. قلت لي برافو سير دزتي، نجحتي في الامتحان. طلع لي تعليق نعمة، طلع contre خطة مروكينو، joyeux anniversaire، تحية لك خويا، ماشي لك راك عارف، مرحبا بيك. انا طلع التعليق دابا. راجلي بخيل، راجلي بخيل وطبعه خايب وما نخرجش ساكنة مع دارهم. عيد دابا كاينه في دارنا، شرط عليا يعزل عليا ويتبدل، شرط عليه. فاتي ولك الله، ان شاء الله ان شاء الله غيتبدل ويعزل لك ان شاء الله. كنتمناو من الله حتى حنا هادشي الله يسهل. تنقول واحد القضية، وجهه النظر ديالي المتواضعة، الا كان قاد من حقك، ما كانش قاد شري هناك. باش غتشري هناك؟ عاوني، خرجي خدمي وعاوني، تعاوني معاه حتى يديماري مزيان وقف على رجلو، وديك الساعة شري راحتك عاوتاني، فهمتي؟ هذه الوسيلة الوحيدة اللي غتخليه، فهمتي، ما يهربش من المسؤوليه، حيت راجل ملي كان المسؤولية كتخنقو كيولي يفكر في الطلاق، فهمتيني؟ حيت اللي قلنا عليه في المرة الاولى صعيب نتقبلوه. لا دابا انت كاين اللي غيقول لي باغا تلوي لك دراعك، كاين اللي باغا تقول لي انت مالك امك اش دايرة ليها، فهمتي؟ كل واش غيقول لي، وبخصوص هو لا كان ماشي راجل، حيت لو كان كون كان زعما راجل ما غتوصليش معانا هاد المواصل، حيت شكون اللي كيأثر عليه؟ الهضرة ديال الناس. اللي ما قادش يحتوي مرا كيولي يتصنت لمو اختو، كيولي كلشي يفتي عليه الراي. الرجالة ما كيتفتاش عليهم الراي، كيطبقوا وعندهم حل لاي حاجة مادام العلاقة كترضي رب العالمين. راه اي حاجة يديرها في طريقك انت مرتو، راه حتى حد ما غيعيب عليه، حتى حد ما غيعيب عليه. واش هاد الناس اللي مشاو هزو كريديات ومشاو دخلوا في الحيوط باش يديروا السكن لولادهم، ناس مسطين، ناس ما عندهمش من العقل، ناس ما كيخافوش الله، ناس داروا المستحيل باش يعيشوا في واحد l'entourage كيقيم بهم، كيليق بهم، عفوا. صافي من الاخر، لا اقل ولا اكثر. راه ماشي اي واحد عنده القدرة انه ياخذ المسؤولية وياخذ قرار ويطبقه. راه بزاف الناس ما كيقدوش ياخذوا قرارات، حيت القرار من غتاخذو راه مبني على رجوله، على حكمه، على هدف خاصني نوصل ليه، ما وصلتش ليه كاين مشكل. تحية لك بابا. راجلي صرفقني جوج مرات ودوزتها ليه وبغى يضربني خايب. ودابا نتوما كطلعوا تهبطوا، وانا عور كنقرا التعليق على بزاف، ودابا نتوما بوحدكم غتعصبوني انا. دابا انت عادتي بوحدك غدير لي انا القلق، شي طلع شي هبط شي ما حامل شي بحال واخديني، وانت خلي اللي طلع نتوما ماكم، لا ما تطلعش هي لا تطلع انا، وما فهمتكمش انايا، وتفاهموا ولا غنبدلكم، وما فهمت والو انايا. دابا شكون اللي كيطلع وكيهبط؟ دابا طلعت وحده اخرى وركات ما لقاتش القلب orange هبطتها، صافي. ايوا بصراحة النفسية خاصني حول ولا قوة. تنغوت كي السبع هذا باش كتقادو كي السبع كنزهر، خاصني ضروري هذا باش يلاه تقادو ليا على جدكم. راجلي déjà مزوج ومطلق وعنده 3 الولاد ومرته مطلقاه وبعيدة عليه، وملي ولدت عاد بانت. واش بغيتي ندير لك انا؟ اش بغيتي ندير لك فاتي؟ شوف فاتي التصويره اللي دايرة، شوف فاتي اللي جاية باغا ناري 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 ناري. شوف فاتي ملي ورقت على التصويره ندمت على حياتي. شوفي مروناها وداخله في شعب المطلقين، شوفي على حياة كي دايرة داخله في مستنقع فيه الجران والضفادع، وقالت لك اختار لي ضفدعه كتليق بيا، وراه كلشي بحال بحال، كلشي مسقي بمغرف وحده. سير فاتينا عليه الشيطان واحترمي راسك. الا كنتي مزوجه ودايره ديك التصويره راه كارثة عظمى، وانت مزوجه واخده مطلق ووالده معاه وحقا انت مضروره في علاقة ودايره التصويره بحال هذيك. واش هاد العقلية؟ حشومه حشومه والله حشومه. انا راجلي واحد المرة ضربني، ضربته، سبني سبيته، صافي من تما عرف الحدود. وجزاء سيئه سيئه بمثلها، صافي داكشي اللي صافي، وطبقيتي داكشي في العلاقة الحميمية، ملي يبغي يبغي، ملي تبغي تبغي، صافي، وغتبقاي معاه بخير، غتكملي ليه الباهيه. اقسم بالله شي ديك الشرطة اللي كانت ناقصه غتكملي ليه بهاد الاخرى اللي قلت لك، وغتعيشي الحياة السعيدة تبغي. جزاء سيئه سيئه بمثلها، حسنه بعشرة. الله يعاونك. داك اللي كاين كون سكتي ليه كون بقى كيخلي ضاربوك حتى لدابا، والله العظيم كون بقيتي ساكته ليه كون حتى لدابا كتاكلي في العصا. لميا خطيبي كل مرة كيقول لي راني تسلفت، والبارح قال لي ما غنعطلكش الصداق حتى من بعد. اش ندير؟ مال هذا؟ ديري عليه جواز كي داير داخل عليا من النهار الاول. شتي، ربي كيعطيك علامات باش ما تستمريش في العلاقه، انت لا، كتبغي تكوني حل هذوك العلامات.